كبيدات، صباح الخير، صباح النور. كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ اليوم الحد ما كاين حد، حنا عندنا واحد الجو زوين نوريكم. شوف عندنا الجو شحال زوين، شوف على شميشه، واو على الجو شحال زوين، جو فن عادي. النجدة ساعدوني، النجدة، meine Hilfe. دابا غادي نمشي نجيب شي حاجة من الحانوت. لا كنهرب لكم الحاجه، كتجي الحاجة صافي ماشي مشكل. وغادي نجي نشارك معكم واحد الطاجين ديال الدجاج بمسلاله، غادي ندير حسابي انا وغادي ندير معاه les frites، غادي نشاركو معكم في التيك توك ان شاء الله. هادشي اللي كاين. المهم دابا غادي نمشي للحانوت، bye bye، ترجعوا نكمل معكم. المهم الكبيدات، دابا انا غادي نجي الخبز ديالي. المهم انا ما درتش فيه حس النقطة ديال ال force نهائيا اليوم، ما بغيتش ندير فيه كاع، موالفه كندير غير شويه، ولكن دابا ما بغيتش نديرو نهائيا، بغيت نعجنو بلا force. اول مرة غادي نعجن معكم. كبيده صافي راني عجنتها، هي هادي. دابا نرجعها للبانيو تخمر. ماشي نمسح كنصور live اليومي. شوفوا يا البنات، شوفوا شنو دار ليا اليوم الراجل، شوفوا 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 شوفوا، عطاني اليوم قتله ديال العصا يا اختي. شوفوا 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 الحقره الحقره الحقره. المهم البنات راه البصله بكاتني، ناري هاد البصله شحال حارة. عرفتي جبت كلينيكس. انا يا اختي البصله شحال قاصحة، واو ناري شحال حارة بزاف. شحال عليها البومه. شعلت عليها اختي البوطه حرقتني. يا ناري. وشحال حارة ديال البصله البيضاء، ما عمر البصله ما حرقتني بحال هكا. المهم البنات الدجاج بالزيتون مسلاله شنو كنحط فيه؟ العطريه هو بحال الدجاج مقلي، الكركم، سكينجبير، البزار، الملحة والزيت. صافي هادشي اللي كندير فيه، يعني ما فيهش شي حاجة، فهمتوا ولا لا؟ يعني هادشي علاش ما بغيتش نبين لكم العطريه. المهم ملحة، وريكم دابا شنو ندير فيه. هو الثومه درتها مع البصله. انا الخرقوم الملون الصناعي ما كنطيبش فيه، ما كيعجبنيش وما كنحملش نطيب به. سكينجبير، الدجاج كيبغي سكينجبير، نزيد شوية نزيد شوية. الربيع ما عنديش الربيع مقبض، ما غاديش نديرو. هذا الكركم والبزار نحلو لكم حتى هو نوريكم شحال غادي ندير. البزار كندير غير شوية ماشي بزاف، غير شوية. والزيت اختي، الزيت ضروري، الزيت حتى هو كندير غير شوية. وغادي ندير شوية د الماء باش يتقلى ليا، وشوية الماء باش ما تحرقش لي هذيك البصله. صافي. ودابا غادي نخليه يتقلى مزيان، وهي من بعد غادي نروي وغادي ندير الدجاج يطيب، ما غادي نسد عليه ما والو، حتى الدجاج رومي دغيا كيطيب. وهادشي اللي كاين. وهي من بعد غادي ندير شنو هو الزيت، الدجاج بالزيتون مسلاله، هو داك الزيتون المرقد، عرفتوا داك الزيتون اللي كيرقدوه ديال الدار، زعما الزيتون بلدي، هذا كنقولوا ليه الدجاج بالزيتون مسلاله والحامض مصير. صافي. وانا غادي ندير معاه بطاطا مقلية حيت كتعجبني. هادشي اللي كاين. صافي نمشي نقرص الخبز. البنات ها هو الخبز ديالي ما شاء الله كيجا، هو هذا. صافي. صافي، العصير ديالي طحنطو هو هاد. ودابا يا درت المرقه ديالي تسخن، راني طيبتها. نقطع الخبز، يا بسم الله. عرفتوا البنات، دابا حرقتني البصله وصورت واحد اللقطه، المهم راني حطيته في التيك توك وصيفطو الماجد، ومسكين الله فايق من النعاس ويقول لي: اش بيه؟ مالك؟ اش خير؟ قلت لي راه حرقتني البصله. دابا هو ما كيبغينيش نحط بحال هاد الفيديوهات. دابا انا واخا كنبغي نحط غير بالضحك، هو كيقول لي الناس اللي متبعينك كيتسحب لهم غير انا درت لك شي حاجة ولا هاد. كنقول ليه لا، راني غير كنضحك، هذاك الشيء باين. ها هي صاحبتي مصيفطه لي: ها ها ها، ناري قتلتيني. ايوا هادشي اللي كاين. المهم انا راه كنبغي نضحك بصراحه، الله يخليه ليا، ما عمرو ما جرحني ولا قال لي شي حاجة اللي يبقى فيا الحال. شوفوا، انا ديما كنقول اهم حاجة حنان، اهم حاجة هو الاحترام. شوف، من كيكون الاحترام بين الطرفين كتكون العلاقة زوينه، واخا ضروري الواحد ما كيتناقش ولا شي حاجه، ولكن اهم حاجة هو الاحترام. الالفاظ السيئة ممنوع، يعني صعيب بزاف. المهم كنطول عليكم الهضره، سمحوا لي نوريكم المريقه ديالي. المهم البنات، ها هي المريقه ديالي. المهم نحطها في الطبسيل هي نوريكم الكبيدات ديالي. هذه هي المريقه ديالي، عرفتي راه لذيذة ما شاء الله وخاطره. وهذه هي بطاطا وهذا الخبز. شوفوا راه ما فيش نقطة ال force، ما فيش غير هو والنافع بلدي مطحون. شوفوا كيفاش كيبان. صافي، والعصير ديالي، هادشي اللي كاين. وخيركم في داركم. كبيدات، صباح الخير، صباح النور، جمعه مباركة تدخل عليكم باش ما كتمناو يا ربي. اول حاجة بديت كندير هذاك العصير ديال ال détox باش نقي الجسم ديالي من السموم وداكشي. المهم اول حاجة الحامض، الفكوس، ما كيعجبنيش الخيار الصراحه. هذا طريفه ليمون، طريفه خيزو، ناقصني تفاح خضر، وهذا وسكينجبير وكرافس، حيت ما عنديش الصراحه، ما تقديش، ما عنديش. هادشي اللي كاين. غادي نطحنهم وغادي نصفيهم وغادي نشربهم ونجلس تقريبا واحد ساعة. يا غادي نعمر اتاي، ما غاديش نفطر، غادي ناخذ ليه غير اتاي حيت ضروري اتاي ما يمكنش. وغادي نديرو كسكسو انا وصاحبتي. المهم دابا غادي تجي عندي، وهادشي اللي كاين. وصباحكم مبروك. و اليوم جمعه، ايوا انسان في بالو شي حاجة يا رب تيسر ليه ويا رب تحققها لي يا ربي. وجمعه مباركة عليكم كاملين، على المشاهدين كاملين والمتتبعات ديالي فيما كانوا. بيدات كسكسو وجاد، دابا يا غادي نبداو نسكيو. المهم ما شاركتش معكم المقادير حيت المقادير باينين ومعروفين وكلشي باين. يلا انا نسكيو نتوما معايا. هذه هي المريقه ديالي ما شاء الله، يا بسم الله يا بسم الله. المهم الكبيدات تبارك الله، هذا هو كسكسو سخون ما شاء الله. المهم هذه تفويره الاخرى صافي، دابا غادي عليها غادي نسقي. المهم انا غادي نسقي غير القياس ديالي وديال صاحبتي، فشي الاخر ما غاديش نسقي باش ما نلوحوش. صافي وحبسي. بسم الله. هذه هي القصيريه ديال الكسكسو ديالي، الله يعطيني الصحة. المهم الريحة ما نقولش لكم عليها. كا ولا ماشي كا؟ انا باقا ما دقتوش ويني دقت la sauce زوينة. شوفوا انا la sauce كنصاوبها زوينة، عندي مشكل غير في كسكسو. بلاتي، دابا غادي ندير لكم بيديا. يا بسم الله، قريعه خويزويات. الله يعطينا الصحة. خاص غير السمن يكون حايل. المرخات بحال رايب. شوفوا الروينه، شوفوا شوفوا. الله، دابا يلاه جمعت الصالون. المهم دابا الله جمعت الصالون وشطبت ودرت هذاك معطر الجو باش تجي ريحه زوينة، حيت كيعجبني انا ريحه العود وريحه البخور وصافي. ودابا غادي نصاوب ليا قهوة ديالي كابتشينو. قولت الاذان الله اكبر، وهي من بعد غادي نطلع نصلي، هي غادي نجمع هاد المواعن. المهم نختم معكم الفيديو، نقول لكم نشوفكم فيديو اخر، ويعجبكم فيديو ما تنساوش ديروا لي like. وكسكسو راجع يا سلام، عرفتي جا واعر صراحة، نجيب بحال ديال اختي. وهادشي اللي كاين، ونقول لكم مرة ثانية جمعه مباركة وتدخل عليكم باش ما كتمناو. نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.